القسمة، donc هي هذه ديال f. اذا هي قسمة دالتين، بغيت نذكر بهم x جذر ديال 3 x ناقص 4 و x يؤول أو لا x مرتبط ب x زائد 7، قسمة دالتين، هاد جوج متصلتين ومعرفتين على 4/3 زائد ما لا نهاية. استنتاج: إذا الدالة f معرفة ومتصلة على المجال 4/3 زائد ما لا نهاية. إذا الدالة f معرفة ومتصلة على المجال 4/3 زائد ما لا نهاية. وبنفس الطريقة نقدروا نتكلموا على دوال صعب من هادو، مثلا f لي x تساوي sinus ديال الجذر مربع ديال 3 x أس 2 ناقص 5 على، نقدر ندخل فيها الجذر النوني، الجذر الثلاثي ديال 8 x ناقص cosinus x. Alors ملي كيعطيونا داله بحال هادي معقده، كنمشيو دقه دقه، كنشوفوا هاد البسط هذا، غادي نقولوا هذا راه مركب الجذر مع داله حدوديه متصلة على مجال التعريف. هادي داله الجذر الثلاثي او الجذر المكعب مطبق على داله خطيه، اذا هي متصله. الفرق ديال هاد الجوج اللي لتحت هو دالة متصلة. إذا القسمة ديال هاد البسط مع المقام دالة متصلة. إذا الدالة sinus إلا طبقناها على هاد الدالة، يعني درنا f rond g، مركب ديال ال sinus مع هادي، غادي تكون متصلة. Donc كيما عطينا الاتصال على مجال ديال دالة كيما تكون معقدة، كنمشيو مع دقة دقة، قسمة، المركب، حتى كنوصلوا وكنقولوا انها متصله. نفس الشيء الا وصلنا، منين غادي نوصلوا logarithme népérien، بحال داله ديال exponentielle ديال 3 x ناقص جذر ديال x على cosinus x ناقص، بغينا ندخلو même l'arc tangente بالنسبة les sciences maths كيشوفوها بحال هكا. Donc ما غتبدلش شي حاجه، غادي نحددو اولا مجموعة التعريف ديال الداله. نشوفو هنا عندنا الجذر، كاين مشكل هنا، عندنا واحد المقام خصو ما ينعدمش، هنا ال ln مطبق على هادشي خاص يكون ما بين القوسين موجب قطعا. ومن بعد نقولوا هادي اللي في الوسط هي مجموع داله خطيه مع جذر مربع، اذا هي متصله. المركب ديال l'exponentielle مع هادي متصله، ال cosinus ناقص l'arc tangente هادي متصلة وهادي متصله، الفرق ديالهم متصل، القسمة ديالهم متصله، ثم المركب ديال ال ln على هادي كلها هي متصله. اذا الدالة g متصلة على المجال. اذا بصفة عامة ملي كتكلموا على الاتصال في او الاتصال على مجال، كنخدموا بخصائص وكنبقاو غاديين كنفتتوا الدالة وكنمشيو معها دقه دقه. بقات لنا دابا الاتصال ديال داله في نقطه. Donc قلت ان كاينه خاصية وحيده. Alors نشوفوا دابا هاد الخاصية الوحيدة شنو هي. خاصيه، alors خاصية فيها جوج ديال النهايات وواحد الحساب. Alors غنكتب هنا limite عندما يؤول x الى a ناقص ديال f لي x يساوي. Limite عندما يؤول x الى a زائد ديال f لي x، الا كان هادشي كيسوى f لي a، alors هاد الكتابة هادي اذا وفقط اذا كان الدالة f متصلة في النقطة x يساوي a. كنذكر أن إذا وفقط إذا كان كتعطينا التكافؤ، يعني بين هاد الكتابة وبين هادي كاين تكافؤ. نقدروا نكتبوا بحال هكا، يعني إلا قلنا أن f متصلة في النقطة x يساوي a، كيعني أن limite على اليمين على اليسار في f ديال f لي x تساوي limite على اليمين تساوي الصورة ديال الدالة في النقطة a. و بنفس الطريقة إلا عندنا حسبنا هاد النهايات ولقيناهم متساويين، حسبنا هادي لقيناها كتساوي هادي لقيناها كتساوي الصورة ديال a، كنقولوا أن الدالة f متصلة في النقطة a. Alors الصعوبة راه كيفاش كنبينوا أن نجاوبوا أن دالة بين أن دالة متصلة، كيخصنا نحسبوا النهاية على اليمين على اليسار، كيخصنا نحسبوا النهاية على اليمين ونشوفوهم إلا متساويين وكيسواو الصورة ديال f a كنقول أنها متصلة. الصعوبة كتكون في الحساب ديال النهايات، في حساب ديال النهايات فين كنلقاو اشكال غير محددة، وفي هذه الحالة كيخصنا نستعملوا وحده من دوك الطرق اللي تكلمنا عليهم في la vidéo ديال الاشكال غير محددة، دوك 6 ديال الطرق. ديك الساعات خاصنا نستعملوا وحده من دوك الطرق باش نحيدوا الشكل غير محدد. Alors ناخذ مثال بالنسبة لهذا الحساب ديال الاتصال في نقطة. مثلا لندرس اتصال الدالة f في النقطة x0. Donc عندنا الدالة الأولى هي هذه، وعندنا x0 يساوي 1. Alors باش نديرو دراسة ديال الاتصال غادي خصنا على حسب الخاصية نحسبو النهاية عندما يؤول x نحو x0 اللي هو 1، غادي نحسبوها في 1 ناقص، غادي نحسبوها في 1 زائد، و غادي نقارنوها مع الصورة ديالها في 1. Alors خاصنا نحسبو الصورة ديال 4x أس 3 ناقص 2x ناقص 2 على x أس 2 ناقص 1. Alors إلا جينا مباشرة و بغينا نحسبو هاد النهاية، عوضنا مباشرة في البسط. Alors لا عوضنا ب1 غادي تعطينا 4 ناقص 2 في 1 ناقص 2، في المقام غادي تعطينا 1 أس 2 هو 1 ناقص 1. إذا ناقص 2 في 1 هي ناقص 2، ناقص 2 ناقص 2 هي ناقص 4. Donc عندنا 4 ناقص 4 على 1 ناقص 1 هي 0، donc هي 0 على 0 اللي هو شكل غير محدد. إذا خاصنا نحسبوا هاد النهاية، نبدلوا لها الكتابة باش نقدروا نتكلموا على هاد النهاية، نشوفوها شحال باش نقدروا نتكلموا على الاتصال دابا. Alors الشكل ديال هاد النهاية 0 على 0، شفنا المثال ديالو في نهاية غير المحددة، وقلنا أن كيخصنا نعملو في البسط ب x ناقص 1 وفي المقام ب x ناقص 1 ثم نختزلو بهم. Alors عندنا وحدة سهلة، المقام عندنا x أس 2 ناقص 1. Alors x أس 2 ناقص 1 هي متطابقة هامة رقم 3. هي x ناقص 1 في x زائد 1. Donc هادي مزيانة، احنا عملنا بالمقام ب x ناقص 1. بقى لينا البسط. Alors البسط هو حدودية من الدرجة الثالثة، بغينا نعملها ب x ناقص 1. Bon، ما كتبانش لينا مزيان، كيفاش غادي نديرو ليها؟ شنو الفكرة ديال القسمة الإقليدية ديال هاد الحدودية على x ناقص 1؟ Alors لنقوم بالقسمة الإقليدية ل 4 x أس 3 ناقص 2 x ناقص 2 على x ناقص 1. Alors نجيو ونديروها هنا. Alors 4 x أس 3 ناقص 2 x. Alors 4 x أس 3 ناقص 2 x، donc ما عندناش x مربع، donc خاصنا نخليو بلاصتو لانه غادي نستعملوه في الحساب. ناقص 2 x ناقص 2، وغادي نديرو القسمة الإقليدية ديال هاد الكتابة على x ناقص 1. Donc القسمة الإقليدية كنقولو 4 x أس 3 شحال فيها من x؟ كنقولو فيها 4 x أس 2، لأن 4 x أس 2 في x، 4 x أس 2 في x كتعطينا 4 x أس 3. Alors كنجيو كنديرو 4 x أس 2 في ناقص 1 كتعطينا ناقص 4 x أس 2، كنديروها هنا ناقص 4 x أس 2. ناقص 4 x أس 2 في x هي 4 x أس 3، كنديرو الناقص ونديرو خطيات، ثم كنقصو 4 x أس 3 ناقص 4 x أس 3، هادي كتعطينا 0. هنا ما عندنا والو، يعني عندنا 0. 0 ناقص ناقص 4 x أس 2 هي زائد 4 x أس 2. ثم كننزلو بواحد العدد اللي هو ناقص 2 x. ثم كنعاودو نجيو 4 x أس 2 شحال فيها من x؟ كنقولو فيها 4 x، لأن 4 x في x غادي تعطينا 4 x مربع. كنجيو كنكتبو هنا 4 x مربع، 4 x في x هي 4 x مربع، 4 x في ناقص 1 هي ناقص 4 x، كنديرو الناقص بيناتهم وخطيات. 4 x مربع ناقص 4 x مربع فيها 0، ناقص 2 x ناقص ناقص 4 x، ما باينش الحساب ديالها، نجيبوه لهنا ونكتبوه بوحدو. ناقص 2 x ناقص في ناقص ديال 4 x ناقص ناقص 4 x هي زائد 4 x. نبسطوها بشوية علينا باش نقدروا نلقاو الجواب الصحيح مباشرة باش ما نغلطوش. ناقص 2 x زائد 4 x، جاتنا الناقص سابق هو الاول نوخروه بحال هكا، 4 x ناقص 2 x، 4 x ناقص 2 x، دابا باينة انها كتساوي 2 x، نديروها هنا 2 x. بقى لينا ننزلو دابا بناقص 2، ثم غادي نقولو 2 x شحال فيها من x؟ فيها 2، اذا غادي نديرو هنا 2، 2 في ناقص 1 هي ناقص 2، 2 في x هي 2 x، كنديرو الناقص وكنديرو الخط ديالنا. 2 x ناقص 2 x كتعطينا 0، ناقص 2 ناقص ناقص 2 كتعطينا 0. اذا مزيان، القسمة الاقليديه ديالنا مزيانه، وغادي نديرو منها استنتاج. شنو هو الاستنتاج غادي نخرجو؟ ان المقسوم يساوي المقسوم عليه في.